الله الرحمن الرحيم. دير سكندري 3 ستودنتس، النهارده معاكم عصام لولا مدرس انجليزي ذوات النوعيه الثانويه. هنكمل مع بعض تاني بقيه احداث قصه زندا. طبعا احنا كنا انتهينا في الفصل الثاني الفصل الثالث. اخر حاجه خدناها في قصه زندا كان الفصل الثالث، وكنا انتهينا فيه ان هم وصلوا الى الهانتنج لودج. But Sabt and Rasindel reached the hunting lodge, but they didn't find the real king, and they found Joseph killed. They discovered that the real king was kidnapped, and they were sure that Michael's men kidnapped him, but they didn't know where they took him. بس مش عارفين هم خدوه فين. هنكمل بقى الأحداث بدون نقاش بين رودولف راسندل وبين سابت وهم موجودين في الهانتنج لودج. يا ترى يعملوا إيه؟ ونشوف الخطة اللي هتحصل. What did Sabt suggest when they didn't find the real king in the hunting lodge؟ ايه اللي اقترحه سابت لما ما وجدوش الملك الحقيقي في الهانتنج لودج؟ طبعا برضو الخطه الثانيه بتاعته he asked Rasindel to return to Streltsau and continue to pretend to be the king. يبقى دي الخطه الثانيه بتاعت سابت لما ما وجدش الملك الحقيقي في الهانتنج لودج، او لما الملك الحقيقي اختطف. يبقى he suggested أو he asked Rasindel to return to Streltsau and continue to pretend to be the king. طبعا ده كان قرار برضه مفاجئ قوي بالنسبه لراسندل، وراسندل في البدايه كان متردد ورافض الفكره. راسندل think that Sabt's second plan was too dangerous. راسندل اعتقد ان الخطه الثانيه دي خطه خطيره جدا. طب ليه راسندل معتقد ذلك؟ اولا السبب الاولاني مايكل and his men knew that he wasn't the king. هو عارف كده تماما، مايكل ورجالته عارفين دلوقتي ان هو مش الملك الحقيقي. مش بس كده كمان، ده في سبب تاني مهم. برنسس فلافيا said that the king had changed. الأميرة فلافيا كمان قالت إن الملك اتغير. يبقى في أسباب هي اللي مخلية رودولف راسندل متردد في قبول الخطة الثانية بتاعت سابت إنه يرجع تاني سترلساو ويستمر في تمثيل دور الملك. طيب نشوف برضه سابت بيفكر في إيه. According to Sabt, why couldn't the dog and his men tell people that Rasindel wasn't the king؟ حسب رأي سابت ليه الناس في العاصمة ما يقدروش يقولوا ان مايكل اند هيز مين ما يقدروش يقولوا للناس في اي مكان ان راسندل مش الملك. ليه ما يقدروش يقولوا كده؟ لان في الوقت ده الناس هتكتشف الجريمة اللي هم ارتكبوها، ان هم خطفوا الملك الحقيقي وان هم قتلوا الخادم بتاعه اللي هو مين؟ جوزيف. يبقى people would know that they kidnapped the king and killed his servant Joseph. يبقى ليه مايكل ورجالته ما يقدروش يقولوا للناس why couldn't Michael and his men tell people that Rasindel wasn't the king? Because people then would know that they kidnapped the king and killed his servant Joseph. طبعا راسندل بيقتنع بوجهة نظر برضه سابت دهيا. According to Sabt, what would happen if Rasindel refused to return to Streltsau and continue to pretend to be the king؟ طب لو راسندل رفض الرأي الثاني ده او الخطة الثانية، او رفض ان هو ينفذ الخطة الثانية بتاعت سابت ان يرجع تاني العاصمة ويستمر في تمثيل دور الملك، ايه اللي هيحصل؟ حسب رأي سابت مايكل would be the king in 24 hours. مايكل هيبقى الملك في خلال 24 ساعة. يبقى الخطة الثانية بتاعت سابت دهيا ان هو راسندل يرجع ويستمر في تمثيل دور الملك to prevent مايكل from becoming the king، عشان يمنع كمان مايكل ان هو يبقى الملك. طبعا الخطة الثالثة برضه في خطة ثالثة لسابت. what was Sabt's plan if the real king was dead؟ طب لو الملك الحقيقي ميت بالفعل، ايه الخطة بتاعت سابت في الوقت ده؟ هو خطة سابت هنا ان راسندل would remain king for life. قال لراسندل لو الملك الحقيقي ميت يبقى انت ستظل ملك طوال الحياة. راسندل would remain king for life. طيب who came to the lodge when Sabt and Rasindel were about to leave؟ خلاص راسندل وافق على انه يرجع تاني العاصمة ويستمر في تمثيل دور الملك، وهم على وشك ان هم يغادروا الهانتنج لودج. بيوصل مجموعة من رجال مايكل about 9 of Michael's men and some of them were carrying spades. ومجموعة منهم كانت شايلة spades اللي هي الجاروف، كل واحد فيهم شايل ايه؟ جاروف. يبقى ايه اللي حصل؟ ايه مين اللي وصل الى الهانتنج لودج لما كان سابت وراسندل على وشك ان هم يغادروا المكان؟ about 9 of Michael's men arrived and some of them were carrying spades. وهنعرف برضو ليه كانوا شايلين معاهم السبيدز حالا.
ليه بقى رجاله مايكل؟ Why did Michael's men came to the hunting lodge with spades؟ ليه جايبين جواريف معاهم؟ ليه كل واحد معاه جاروف وهم جايين بالليل للهانتنج لودج؟ اكيد to hide their evil work. راسندل قال على طول اكيد هم جايبين الجواريف دي to hide their evil work. What he meant by evil work? To hide Joseph's body. To hide Joseph's body. ان هم يخفوا جثة جوزيف، يبقى جايين عشان يداروا الجثة بتاعت جوزيف عشان محدش يكتشف ان هم قتلوه يعني. يبقى why did Michael's men came with spades? To hide او to bury Joseph's body. bury يعني يدفن، عشان يدفنوا جثة جوزيف. طبعا هنا راسندل جات له فكرة وقرر يعمل حاجة. How did راسندل try to get revenge for Joseph? راسندل tried to get revenge for Joseph. revenge يعني ثأر او يحاول ان هو يثأر او ينتقم لجوزيف. ازاي؟ he decided to kill some of Michael's men at the hunting lodge. يبقى ازاي راسندل حاول ينتقم او يثأر لقتل جوزيف؟ ان هو هيقتل بعض الرجال مايكل عند الهانتنج لودج، وقال كده لسابت some of Michael's men must join Joseph. ان بعض هؤلاء الرجال لابد ان يلحقوا بجوزيف. وفعلا بيدور قتال بين سابت وراسندل. سابت وراسندل بيهاجموا رجال مايكل. طبعا رجال مايكل في الوقت ده سربرايزد لانهم ما كانوش متوقعين ان اي حد يقابلهم او يتقاتلوا معاه. when Sabt and Rasendel attacked them because they weren't prepared. لما سابت وراسندل هاجموا رجال مايكل عند الهانتنج لودج they were very surprised because they weren't prepared. ما كانوش مستعدين لاي نوع من القتال. How many men did راسندل kill at the hunting lodge؟ طبعا اثناء القتال ده راسندل قتل 2 فعلا بالسيف بتاعه. How many men did راسندل kill at the hunting lodge؟ موت كم واحد عند الهانتنج لودج؟ He killed 2 of Michael's men with his sword. قتل 2 من رجال مايكل بالسيف بتاعه، sword اللي هو السيف. اوكي طيب برضو كان رجال مايكل عند الهانتنج لودج على وشك ان هم كانوا يخلصوا على راسندل. ده هو دلوقتي ما كانش غير هو راسندل وسابت، وسابت كان هرب بعيد. دلوقتي كان على وشك ان هم يخلصوا على راسندل او تراب راسندل. but راسندل was lucky. برضو حته ثانيه راسندل at the hunting lodge راسندل was lucky. How did راسندل escape before Michael's men could trap him؟ ازاي قدر يهرب منهم قبل ما هم يخلصوا عليه عند الهانتنج لودج؟ escaped through a gap between them. escaped through a gap between the men. يبقى كلمة جاب برضو مهمة. ازاي راسندل هرب من رجال مايكل عند الهانتنج لودج؟ escaped through a gap between the men. قدر يهرب من فجوة بين الرجال وينطلق بالحصان بتاعه بعيد، ولكن برضو طبعا هو كان محظوظ ان هو قدر يهرب منهم قبل ما هم يخلصوا عليه، ولكن برضو واحد منهم بيطلق عليه النار بالبندقية. but one of them shot راسندل in his finger. بس لحسن الحظ برضو ان الرصاصة لم تقتل راسندل ولكن جت فين؟ في صباعه. يبقى مين اللي اصاب راسندل في صباعه؟ one of Michael's men at the hunting lodge. واحد من رجال مايكل عند الهانتنج لودج. بعد كده بينطلق راسندل وسابت بعيد عن الهانتنج لودج وبيتوقفوا في مرحلة راسندل سابت بيعمل باندج. How did Sabt help راسندل after he was shot؟ ازاي هو ساعده بعد اطلاق النار عليه؟ he put a bandage around his finger. حط له رباط على الجرح بتاعه. he put a bandage around his finger. bandage يعني رباط للجرح او ضمادة زي ما بيقولوا. وهم برضو في الطريق بعد ما بعدوا كتير قوي عن الهانتنج لودج on their way back to the Strelsau where did they stop and why؟ توقفوا فين؟ توقفوا في إحدى المزارع في الطريق. they stopped at a farm so that they could have some rest and food. بيتوقفوا في إحدى المزارع في الطريق إلى العاصمة عشان يريحوا شوية وكمان يتناولوا بعض الطعام. طبعا لو دخل راسندل بشكله الطبيعي اكيد الفلاح ده هيعرف ان هو الملك، ولكن راسندل برضه ديسجايزد في الوقت ده وتنكر، عمل نوع من التنكر. ايه اللي عمله راسندل في الوقت ده عشان الفلاح ما يعرفوش؟ what did راسندل do so that the farmer couldn't recognize him؟ ايه اللي عمله راسندل هنا عشان الفلاح ده ما يعرفش شخصيته؟ راسندل covered his face and hair and told the farmer that he had bad tooth. يبقى غطى وشه وشعره بالكامل ودارى كل حاجه عشان الفلاح ما يشوفوش، وقال له ان هو بس مداري وشه او ملافف وشه عشان عنده باد توث. يبقى ايه اللي قاله للفلاح؟ ان هو هاد باد توث. هاد باد توث ان سنته بتؤلمه. بعد كده بيسيبوا المكان بتاع الفارم اللي هو بينطلقوا للعاصمه وبيوصلوا العاصمه تقريبا at 9 AM الساعه 9 صباحا، بس بيلاقوا الشوارع كلها فاضيه وهاديه تماما. طب ليه؟
the streets were quiet as most of the people were resting after the coronation. ليه شوارع العاصمة كانت هادية وفاضية بعد أثناء عودة راسندل وسابت من زندا؟ لأن الناس في الوقت ده كانوا كلهم بيريحوا بعد احتفالات التتويج في الليلة الإيه؟ السابقة. يبقى streets were quiet as most of the people were resting after the coronation. طبعا في بيتقابلهم بقى عند القصر بتاع الملك فريلر اللي هو سابت السيرفنت. who was Freeler? he was سابت السيرفنت. كان he was waiting for at the palace and took the horses. الخادم بتاع سابت اللي اسمه فريلر كان منتظر امام الباب الخلفي للقصر زي ما خرج في المكان اللي خرجوا منه، وهو اللي اخذ الايه الخيول. طبعا فريلر لاحظ ان صباح الملك مصاب، وطبعا بيسأل الملك مصاب في ايه وبتاع، فبيرد عليه هنا سابت بيبرر له بقى how did سابت justify the king's injury to Freeler. ازاي سابت بيبرر الاصابه اللي في صباح الملك لفريلر الخادم بتاعه ده فبيقول له that the king caught his finger in a door. he told Freeler that the king caught his finger in a door. قال له ان الباب قفل على صباعه. يبقى ده التبرير اللي قاله سابت للخادم عن اصابه الملك. طب ايه التبرير الثاني اللي قاله سابت لفريلر برضه؟ هو الملك خرج بالليل ورجع الصبح بدري ليه؟ he also told him that the king got out at night to ride horses. ان الملك خرج بالليل ورجع بدري كان بيمارس ركوب الايه الخيل. يبقى في تبريرين اتنين قالهم سابت لمين؟ لفريلر، اللي هو التبرير بتاع الاصابه بتاعت صباع الملك والتبرير بتاع خروج الملك وعودته. الاول he told him that the king caught his finger in a door، والثاني he also told him that the king got out at night to ride horses. طبعا بعد كده بعد ما فريلر بيمشي سابت بيقول حاجه مهمه قوي لراسندل، بيقدم له نصيحه مهمه. What advice did سابت give راسندل after meeting فريلر؟ بيقول له ايه بقى؟ بيقول له فريلر ده خادم جيد. he told him that Freeler was a good servant but sometimes it is better not to trust even the best of men. دي النصيحه اللي قدمها سابت لراسندل بعد اللقاء بفريلر. بيقول له طبعا انا عارف ان فريلر ده خادم مخلص جدا، ولكن في بعض الاحيان sometimes it is better not to trust even the best of men. دي النصيحه اللي قالها سابت لايه؟ لراسندل. sometimes it is better not to trust even the best of men. طبعا بعد كده بيدخل القصر بقى من نفس الممر السري اللي خرجوا منه، السيكريت باسج اللي بيوصل مباشرة لغرفة نوم الملك. وطبعا المفروض اللي منتظرهم في غرفة نوم الملك هو مين؟ هو فريدز، ومنتظر اللي جاي ده سابت ومعاه الملك الحقيقي. ونشوف رد فعل فريدز. They returned to the king's room through the secret passage. When Fritz saw Rasendel, he thought he was the king and bowed to him. فريدز لما شاف سابت ومعاه راسندل تخيل ان في الوقت ده هو ان اللي راجع مع سابت هو الملك الحقيقي، وانحنى كمان امامه. في اللحظه دي سابت طبعا ضحك وقال له يلا يا عم ابسط اهو، حتى فريدز كمان متخيل ان انت الملك. فهنا فريدز عرف ان ده مش الملك الايه الحقيقي. يبقى فريدز عمل ايه لما شاف راسندل بعد ما رجع تاني من زندا هو وسابت؟ هو ايه؟ bowed to him thinking that he was the king. انحنى امامه كان متخيل ان هو ايه الملك. مين تاني بيجي بيحصل حاجه؟ who visits the king the next day of the coronation. في نفس لحظة وصول راسندل وسابت فيه يلاقوا حد بيخبط على الباب بتاع الجناح الملكي، وفي حد جاي عايز الملك. بيفتحوا طبعا بيشوفوا مين؟ فلافيا السيرفنت. مين اللي جاي يزور الملك الصبح بدري كده تاني يوم التتويج؟ فلافيا السيرفنت، الخادم بتاع الأميرة فلافيا. She sent him to find out how the king was feeling after the coronation. الأميرة فلافيا بعتت الخادم بتاعها عشان تطمن على الملك بعد حفل الايه؟ التتويج. يبقى who visited the king the next day in the morning and why؟ يبقى فلافيا السيرفنت she sent him to find how the king was feeling، كيف حال الملك after the coronation. طبعا بعد كده بيبدا راسندل يمارس مهام الملك، وسابت هو اللي قال له، قعد تقريبا ساعه يقول له تعمل ايه وما تعملش ايه، وهيبدا يلتقي بالاشخاص المهمين في الدوله. ومن ضمن بقى الحاجات دي اللي بتحصل ان هو راسندل بيتقابل مع السفير الفرنسي. Why was Rasendel worried during meeting the French ambassador؟ من ضمن اللقاءات المهمة اللي أجراها راسندل في اليوم ده هو إن هو بيتقابل مع السفير الفرنسي، ولكن راسندل توتر جدا أثناء لقائه بالسفير الفرنسي. ليه؟ Because the French ambassador asked him a question he couldn't answer. السفير الفرنسي سأله سؤال ما عرفش يجاوبه. السفير سأل الملك اللي هو راسندل سؤال فما عرفش يجاوب راسندل على السؤال ده هو،
بس بعد كده فريدز relieved him. سابت relieved him يعني سابت بعد كده طمنه and told him even the real king wouldn't be able to answer the question. وقال له ما تقلقش ولا حاجه، ده الملك الحقيقي نفسه ما كانش يعرف يجاوب الايه السؤال ده هو. طيب بعد كده فريدز was worried that Michael would kill the real king. طبعا فريدز كان قلقان قوي ان مايكل ممكن يقتل الملك الحقيقي، but سابت told him he couldn't. ولكن سابت قال له ما تخافش مش هيقدر يقتل الملك الحقيقي. برضه جزئيه مهمه، هو why couldn't Michael kill the real king؟ ليه مايكل ما يقدرش يقتل الملك الحقيقي؟ لانه عارف في الوقت ده ان لو قتل الملك الحقيقي راسندل would remain the king for life. اهو why couldn't Michael kill the king؟ Michael knew that if he killed the king, Rasandel would remain the king. لأنه عارف إنه لو قتل الملك الحقيقي راسندل ده هو هيتن هو الإيه؟ الملك طوال الحياة. فمن هنا بدأ فريدز يطمن شوية، بس فريدز قال لهم معلومة تانية مهمة. How did they know that the real king was alive؟ هم مش عارفين بقى الملك الحقيقي فعلا على قيد الحياة ولا مايكل قتله ولا إيه بالظبط، بس هم في معلومة قالها فريدز أكدت لهم إن الملك لسه على قيد الحياة. عرفوا منين إن الملك لسه على قيد الحياة؟ How did they know that the real king was alive؟ Fritz said that only half of Michael's men were in the capital, so the other half must have been guarding the king. فريز قال لهم ان نص رجال مايكل الستة هم اللي موجودين في العاصمة، يبقى اكيد النص الثاني بيحرسوا الملك. دي المعلومة المهمة اللي خلتهم يعرفوا ان الملك لسه على قيد الحياة، ان نص رجال مايكل الستة بس هم اللي موجودين فين؟ في العاصمة، يبقى النص الثاني اكيد بيحرسوا الايه؟ الملك. طيب who are the 6 men او who were the 6 men؟ هم مين الست رجال دول؟ They were 6 special soldiers. 6 special soldiers who Michael kept in his house all times. هم 6 رجال مميزين بيحتفظ بيهم مايكل كجنود خاصة بيه طول الوقت. And they were completely loyal to Michael. مخلصين تماما لمايكل. They were 3 were from Ruritania and 3 were foreigners. 3 من روتينيا و3 أجانب. دي جنسية الست رجال. لو قال لي what nationality were the 6 men؟ 3 from Ruritania and 3 were foreigners. What was راسندل secret plan؟ راسندل عمل خطة سرية، قرر انه يعمل ايه؟ خطة سرية لنفسه، ما يقولش لسابت وفريدز عليها. ايه الخطة السرية ده هي اللي قرر يعملها؟ to make himself as popular as he could and to say and not to say anything bad about Michael. ان يخلوا نفسه محبوب عند الناس بقدر ما يستطيع، وكمان ما يتكلمش بشكل وحش عن مين؟ عن مايكل. طب ايه الغرض من السيكريت بلان بتاعته؟ ليه راسندل عمل الخطة السرية ده وعايز ينفذها؟ What was the aim of the Rasandel secret plan? He wanted people to support him if there was a fight between him and Michael. عايز الناس تسانده لو حصل قتال بينه وبين مايكل. بعد كده what did Rasandel do in the old part؟ عمل ايه راسندل في الاولد بارت وخلى الناس تحبه قوي او تنجذب اليه؟ attracted people's attention and made him popular. He bought flowers from a poor girl and gave her a gold coin. اشترى ورد من بنت فقيرة في الشارع واداها عملة ذهبية. وبعد كده بيتجه راسندل إلى الأميرة فلافيا. Why did راسندل visit Princess فلافيا؟ ليه راسندل بيزور الأميرة فلافيا في القصر بتاعها؟ نشوف كده برضه هو عارف إن الأميرة محبوبة عند الناس كلها، فهو عايز الدعم بتاعها وعايز يكسب حب الناس عن طريقها. He needed her support because she was popular with people. كان محتاج الدعم بتاعها لان هي محبوبه عند كل ايه الناس. بعد كده what did Rasandel do to Flavia؟ what did Rasandel say to Flavia؟ what did Rasandel say to Flavia about Michael؟ قال ايه لفلافيا عن مايكل؟ he told her he wanted Michael to be near him because he was his half brother. حاجه ثانيه he said that he and Michael need to help and support each other. محتاجين يساعد. طبعا الكلام ده ما كان غريب بالنسبة للأميرة فلافيا. فلافيا looked at him strangely because she knew the enmity between Michael and the real king. استغربت قوي من الكلام ده لأن عارفة العداوة اللي بين مايكل وبين الملك الحقيقي. اوكي طيب what mistake did Rasandel make at Flavia's palace؟ ايه الغلطة اللي ارتكبها راسندل في قصر الأميرة فلافيا؟ ان هو didn't when Michael came he left him waiting outside the room for long. ترك مايكل منتظر خارج الغرفة لفترة ايه طويلة بدون ان يسمح له الدخول. طبعا دي كانت غلطة وهو اكتشف ان هو غلط. طب ازاي how did Rasandel cover his mistake؟ ده غلطته ده ازاي؟ he told the princess that he forgot rules. قال لها ان هو نسي القواعد. طبعا بيدخل مايكل
بيدور حوار بينهم، هو ايه سبب الاصابه اللي في ايديك؟ ايه اللي قاله بقى راسندل لمايكل عن سبب الاصابه؟ he told him that an animal bit him، قال له ان في حيوان عضه. طب ايه يقصد ايه راسندل بالانيمال ده؟ طبعا في الحوار ده كان يقصد ايه؟ يقصد مايكل اند هيز مين، كان بيقصد بيه مايكل ورجاله. at Flavia's palace مايكل introduced راسندل to 3 of his 6 men، بيقدم له 3 من ال6 رجال بتوعه the foreigners، الثلاثه الايه؟ الاجانب. طبعا ليه بيعمل كده مايكل؟ to frighten him. راسندل مايكل عايز يخوف ايه؟ راسندل. شوف مين الثلاثه دول؟ ديجوتيت تول فرنش مان، وفي كمان بيرسوني ذا بيرجن، وكمان في عندنا ديتشارد ذا انجلش مان، وكمان في ديتشارد اللي هو ايه؟ انجليزي. طبعا راسندل عارف ان في واحد انجليزي فبيتكلم معاه انجليزي بس كلمه بلهجه انجليزيه مكسره. How did راسندل know that Michael's men knew his secret؟ عرف منين ان رجاله مايكل عارفين السر بتاعه؟ ديتشارد سمايلد، عرف ان هم عارفين لما ديتشارد سمايلد when راسندل spoke to him in strange accent، لما راسندل اتكلم معاه بلكنه غريبه. وبكده بتنتهي طبعا احداث الفصل الايه؟ الرابع. بيست ويشز، ثانك يو، اشكركم جدا.